السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير دايما. بالألوان الأربعة دول هنعيش مع بعض وإحنا بننشئ المنظر بتاعنا: أزرق وأحمر وأصفر وأبيض. تخطيط سريع للمنظر، منظر سهل وخطوات بسيطة والنتيجة مرضية إن شاء الله. حددنا مساحتنا، مساحات الجبال البعيدة أو التلال الخضراء، وأداء الطريق بتاعنا محصور بين الأشجار من اليمين والشمال. وصور سريع هنشوفه وهو بيتعمل: اللون الرصاصي، أزرق وأبيض وشعرة أحمر وشعرة أصفر. هذا الرصاصي، نزود أبيض شوية ونعمل أول مساحة وأول تلة بعيدة، وبعد كده نغمج اللون شوية، نقلل الأبيض، نفس اللون بس نقلل الأبيض، وهيدينا درجة أغمق شوية، ونزود شوية هنا اللون خالص اهو. وشعرة أصفر نحوله للخضار علشان نعمل بيه الأشجار البعيدة اللي هي البهتة. الخضار باين بشكل ضعيف رصاصي، وشعرة أصفر حولناه للخضار الخفيف اللي احنا شايفينه ده. وده شكل الأشجار البعيدة، واللون ده لون الأشجار البعيدة. غمجنا اللون أكتر شوية، كل ما بنقترب كل ما بنغمج اللون أكتر شوية، بنقلل فيه الأبيض. دي المساحة البعيدة اللي هتبان في نهاية الطريق. طريق مضيء من بعيد، ساعة ما نقترب اللون يبدأ يظهر شوية. اللون رصاصي بس فيه الأحمر شوية، اليم الكشميري شوية. هنبدأ نعمل المساحات القريبة دي، لأن هيكون في شجر باللون الأحمر واللون الكشميري لسه هنعمله. والطريق وكأنه عليه مية، فعامل شفافية كده للألوان اللي فوق، عامل عاكس. البلل في الطريق هيبين ويعكس ألوان الطبيعة اللي فوقه. هنا تلت ورا على اليمين وتلت ورا على الشمال. وطبعا الأوراق متساقطة، هنعملها بشكل بسيط بضربات سريعة. هذا اللون الأحمر اهو، اللون الوردي هندي بيه تأسيسات تحت كده، وكأنها الأوراق متساقطة وشكلت اللون ده، ولكن احنا بندي لون مبدئي وبعد كده نضرب على اللون ده بضربات أغمق شوية، ونرجع نضرب بضربات أفتح شوية، وكأنها الأوراق على الأرض. خدنا مساحة وخدنا منها ألسنة، وفي الناحية التانية برضو نفس الكلام. لون مبدئي ونضرب عليه بلون أغمق شوية بفرشة منتفشة كده، الآخر هنشوفها مع بعض. وبلون أفتح شوية وكأنها الأوراق. احنا بنعمل لون أخضر
ولكن عايزينه أخضر مائل للزيت شوية، فلازم ندخل الأحمر مع الأزرق والأصفر زي ما شفنا مع بعض. أساس الأخضر أهو، وفي الجزئية التانية برضه حطيت الأساس الغامق عشان أضرب بعد كده الأطراف المرتفعة بالفاتح، وندمج الفاتح مع الغامق والغامق مع الفاتح. وطبعا دي كلها ألوان مبدئية، هنرجع لكل عنصر عملناه هنرجع عليه مرة أخرى ونضع عليه الملامح. والجزئية اللي احنا شغالين فيها دي هتكون كتلة شجرية. بنضع الظل أولا الأخضر الداكن، لكي نضع الأخضر الفاتح من أعلى، فيبدو أن هناك عمق في الجزئية اللي احنا شغالين فيها دي. باللون الزيتي، وبعد بدأت أفتح الألوان شيئا فشيئا، ولكن في كتلة شجرية متأخرة شوية أبعد شوية هنضرب لها لون تاني. زودنا الأبيض، وطبعا بنزود الأبيض شوية، زودنا الأبيض وخلينا اللون مائل للزرقة شوية. هنفتحه شوية ونضع عليه قليل من الأحمر هكذا، خلينا الأصفر فيه شوية، يعني الخضار واخد للرصاصيات شوية ولكن على اللون الأخضر. ونبدأ ناخد من الكتلة دي ونفتح كلما خرجنا للأطراف هكذا. أغصان هذه الكتلة الشجرية، ولكن دي بعيدة فخدت اللون الباهت نسبيا، زي ما شفنا باهتناه بالأصفر بالأبيض، وزودنا فيه الزرقة شوية وقللنا الأصفر. شوف الخضار القريب ده اللون حاضر فيه أكتر وظاهر أكتر، قللنا الأبيض وزودنا الأصفر علشان يحدث التباين بين الأخضر البعيد والأخضر القريب. ونبدأ ندي فروع الأشجار اللي هي البعيدة دي مبدئيا فرع اهو، وبعض الفروع الصغيرة كأن دي أشجار متأخرة. وطبعا نعمل بعض التباين بين الأغصان وبعضها برضو علشان تديك لون أفتح أكتر، لأن دي أشجار أبعد. أما الأقرب هندي الفاتح ولكن لون فيه الصفار برضو. خلاص حدث التباين بين الشجر القريب والشجر البعيد. الألوان مختلفة مع أن أخضرات، أسرة الأخضرات أسرة كبيرة. وهذا لون معانا غامق شوية علشان نعمل الجذوع القريبة اللي هي في الظل. وبنزود الظل في الجزئية دي لكي نضع الإضاءة بعد ذلك في الأطراف علشان يحدث التباين بين الأغصان وبعضها. وضعنا هذه الضربات باللون الغامق
ثم بعد ذلك سنضع باللون الفاتح. ولكن ننتقل لجزئية تانية. شوف اللون الكشميري اللي أنا بعمله ده، شعرة أحمر خفيفة طفناها بالأزرق، وطبعا في أصفر شعرة خفيفة برضو، وندي مبدئيا المساحة اللي هيكون فيها الأوراق، أوراق الشجر اللي هو واخد اللون الكشميري، اللون اللي فيه الحمار ده. شوف الدرجات مع بعضها هكذا بدون أي ملامح. نملأ المساحة، وبعد ذلك بضربات أغمق شوية هتبان وتبدو وكأنها أوراق، ثم بعد ذلك بضربات فاتحة شوية في الأطراف هنا علشان تبان إن دي أضواء الأوراق اللي هي متطرفة ليم الإضاءة. ضربات حتى في الجزئية اللي في الوسط دي كده هكذا. بعد ذلك اللون الزيتي في الجزئية اللي تحت دي، في أشجار ونباتات باللون الأخضر، ولكن مش هنحط لون أخضر على طول، لازم نحط لون غامق الأول، لون زيتي غامق، وفي الضربات الغامقة اللي احنا شايفينها دي. وبعد كده كمان لحظات هنضرب على الكتلة دي بلون أخضر فاتح، فهتبدو الأوراق بشكل رائع. طبعا الأرضية بتاعتنا زي ما قلنا، زي ما تقول فيها بلل، أو كانت الدنيا ممطرة، كان هناك أمطار، فالأرض شفافة عكس الأشجار من فوقها، في إضاءة في الأرض. وكأن الأرض مرآة تعكس ما فوقها، دليل إن في الأرض فيها بلل. رجعنا للشجرة تاني بعد ما نشفت شوية الألوان حتى يحدث التباين المطلوب. نبدأ ندي أطراف وكأنها أغصان وأوراق فوق بعضها البعض، وطبعا محافظة على الظل تحت خالص كي يبدو وكأنه عميق. وأطراف الأوراق المرتفعة بعيدة عن الظل تأخذ اللون الفاتح الإضاءة، الأطراف القريبة من مصدر الإضاءة. تلاحظ مفيش نزول على اللون الغامق تحت خالص، ولكن احنا يعني هنفتح فيه شوية، ولكن بلون أخضر غامق خالص مش فاتح. يعني مينفعش نضرب بالفاتح تحت كده كي نحافظ على الظل. الناحية اليسرى أو الشمال زي ما قلنا رجعنا عليها بضربات أخضر فاتح على الزيتي واللون الغامق اللي احنا كنا عاملينه قبل كده، وبعض الضربات باللون البرتقالي، وكأن هناك تنوع في النباتات وفي أوراق النباتات. قبل طبعا ما ندي فروع الأشجار وسقان الأشجار، بننتهي من الكتلة النباتية دي أولا. تلاحظ إن احنا عاملين الأضواء في مقدمات الكتل النباتية ومحافظين على الظلال بينها. وبعض الأوراق باللون الغامق المتخللة من تحت كده، ما ينفعش نضرب على الظل اللي تحت ده بلون فاتح بطريقة شاذة
علشان نحافظ على الظل والمصداقية في الظلال. بنعمل زي لون بني كده علشان نعطي سيقان الأشجار، نضع سيقان الأشجار. حافظ على أمر مهم، إن أنت كل ما بعدت عن أصل الفرع بيكون أدق، أرفع شوية. كل ما اقتربت من أصل الشجرة بيكون السمك أكبر شوية. وكل ما طلعنا لفوق كل ما رفعنا السيقان بتاعتنا. بنختار فرشة مناسبة رفيعة شوية، فرشاة رفيعة، ولكن بندي السيقان الأساسية بالفرشة اللي معانا دي، حطيناها وخدنا فرشة تانية رفيعة شوية علشان ندي بيها السيقان الأدق تريحنا. يعني الفرشة المناسبة، الحجم المناسب بيريحك. كل ما كان العنصر اللي احنا شغالين فيه أدق بنختار له فرشة أدق وصغيرة، وبالعكس تمام. كل ما كان العنصر كبير ما نشتغلش بالفرشة الصغيرة علشان ما تتعبناش. فروع سريعة عشوائية ومحافظين على الايه. كل ما طلعنا لفوق كل ما كانت الفروع أدق وأرفع. وهنا بعض الشجر برضو البعيد، وشوف الأوراق عملنا لون أغمق شوية، اللون الأحمر، ودخلنا عليه من الأزرق والأصفر اللي احنا كنا مدربينه قبل كده، بحيث يهدي اللون شوية، ما يبقاش أحمر فاقع، يكون أحمر أشد شوية من اللون اللي احنا عاملينه الأولاني. اللون الأولاني في الإضاءة هناك عامل شفافية، أما الألوان القريبة فألوانها حاضرة شوية وظاهرة شوية. وبنضرب بفرشة منتفشة أو فرشة مروحة هذه الضربات المتفرقة، فبدت وكأنها أوراق بشكل سهل وبسيط. وبالمرة وإحنا معنا اللون الأغمق ده بنضرب بعض الضربات على الأرض، التأسيسات اللي إحنا مؤسسينها بلون غامق ورجعنا عليها باللون الفاتح زي ما إحنا شايفين. ضربات أغمق وضربات أفتح على اللون الوسيط اللي إحنا وضعناه مبدئيا، فتبدو وكأنها أوراق. وحتى في المساحة اللي هي على الشجر نفس الكلام، وضعنا اللون الوسيط ثم بعد ذلك ضربنا عليه بالضربات الأغمق شوية، ثم بعد ذلك بالأفتح في الأطراف وفي بعض الأغصان الداخلية أهو. طبعا من أعلى دي أقرب جزئية في الشجرة لينا، اللي هي الجزئية اللي في الأعلى دي، فواخدة برضو ملامح الأوراق بالضربات الأفتح. نبدأ نبين السور بتاعنا. بندي الأول جسور ظل سريعة بين كل عمود والتاني، وبعد كده فرشة تانية نبدأ ناخد من الظل ده ونوزع واحنا رايحين ليم الضوء. شفت، باخد من كل جسر ظل حطيته وبطلع واحدة واحدة، فيديك هذا التداخل.
وظل على يعني من تحت كده كأنه حرف السور، ظل أهو عام على الكل. وبزود التباين في الأماكن الأعمق كي يحدث التباين أكثر، طبعا باللون الأبيض الآخر هندي الأجزاء المضيئة. وهنا سور كده خفيف هنعمله برضو بسرعة هكذا. وبعض الأوراق القريبة باينة شوية بحجم كبير شوية، نضع اللون الغامق الأول الظل، وبعد كده بضربات على كل ورقة من دول ضربة أفتح شوية. الأوراق القريبة ملامحها باينة شوية يعني. وبعض جسور الظل للأوراق المتناثرة هنا وهناك. كي نختم رحلتنا بهذه الضربات، يا رب نكون استمتعنا واستفدنا مع بعض. وفي الختام بفكركم بالإعجاب بالفيديو دعما لنا كي ينتشر الخير ويستمر على أيديكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.